ريحه غاز قوي. ليش؟ غاز قوي ورمل صار. بس خلي ما لا تروح بعيد، غاز قوي ورمل كلش قوي. منو اللي جاي يرميه؟ هذا الرصاص الحي مثل ما تشوفون واعمال شغب في كربلاء. هذا شارع التربية او شارع المؤدي لمجلس محافظة كربلاء. تسمعون؟